اول مرة في سوق الخميسات vlog شامل. اوا الخوت، اليوم بغيت ندير معكم تجربه جديدة وتعيشوا معنا كيفاش كيدوز سوق الخميسات، حيت سوق الخميسات الخوت ما فيش غير البقار والخيل والغنم. لا الخوت، سوق الخميسات فيه بزاف الحوايج اخرين، اللي منهم الحوت، اللي منهم الخضار، اللي منهم الفواكه، واللي منهم الجزاره. وكاين سوق خاص بالدواجن اللي كيتباعوا فيه الدجاج، كيتباعوا فيه الارانب. فاليوم غادي تعيشوا معنا هادشي كامل. الا عجبكم هذا المحتوى ما تنساوش تقولوها ليا في les commentaires، ولا ما كنتيش داير abonné ديرها دابا، والله يدير الخير. السلام عليكم الخوت وتحياتي لكم. لاول مرة في سوق الخميسات vlog شامل. كيفاش vlog شامل؟ غادي نمشيو الرحبه ديال الخيول، ومن بعد غنمشيو الرحبه ديال البقر، وغادي نمشيو الرحبه ديال الغنم، وغادي ندورو في السوق كامل، لا من خضرة لا من دجاج. المهم vlog شامل. نبغيكم الى عجبكم هذا الفيديو نديروها في باقي كاع الاسواق، نمشيو للقفاف ونديرو vlog شامل، ونمشيو لسوق 16 ونديرو vlog شامل. دابا الا ما كنتيش داير abonné ديرها دابا باش تدعم هذا المحتوى. معكم خوكم اشرف قيصر، صانع محتوى في عالم الخيول، والله يدير الخير. اول حباب، كيف ما كتشوفوا هنا كاينه رحبه البقر، ها هي. وهنا كاينه رحبه الخيل اللي موالفين تشوفوها ديما. دابا ان شاء الله غادي نهبطوا باش غادي نمشيو نصوروا الرحبه ديال الخيول ونضربوا فيها واحد الجولة الاشارة الخوش ان الخيل ديما كنكونوا فيهم، ما غاديش نتعمقوا باش نمشيو، حيت راه باقين بزاف د الحوايج اللي عمر شي واحد دخل وراهم لكم في الخميسات، والله يدير الخير. شروط جدة وجدة، ها هي غيبقى يغوت عليك متقدم 10 وقعد اخي في غادي قاعد عنده. تعال تشوف شي نشوت بدري، تعال تعال تشوف النشان. ما عرفتش عطاوك. يا وليدات، شوية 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 شوية، روز روز قدام، صبرني صبر، هاكاك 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 هاكاك، زيد زيد زيد، ها شوية عليك، زيد هنا، زيد زيد. شطاوك فيها جو. هو قالك مولاي عطيني 300، طلب والله شي دريويش لا يديه كرمو. بالوريقه. اللعب اللعب كنقول لك بحال الوريقه اش كاين، واش 11 هذيك سميت الشرطة ديال الركابه اش غيسولهم، زيد اش زيد، ما تخافش ما تخافش ما تخافش، ها عاود باقي صغير تبارك. دريس اللي باع لكم، دريس اللي باع الوالد زاك. اي. راه معنا حنا. نيت غرباوي. لا ماشي غرباوي. هنا دريس. ديال البراديس. عرفته عرفته. عرفتي اللي باع لكم الجدع الزرق. عرفته. ايوا راه. اي والله يسهل عليكم، الله يجيب الله يحفظك. اوكي. وريقاش وريقاش وهاي شكاره تاع الخيمة تشعبر العشية عاد هذا. شوية ديال التعبر. عبر وقول مع راسك هاي. ديال طرواق هادشي واحد الزين ديال النخل كيدير، هادشي واحد الزين ديال النخل كيدير. شو الشركة ديال النخل كتبقى على التل هنايا فوق. اي والله يسهل على الجميع. احنا مع واحد زرق تبارك الله عطينا 340. ما تخممش. لا لا زين. كاين الزين ديال بصح اخويا. 340 ياك السي محمد. تبارك الله. كاين الجمال خالد. كاين الجمال. والله يصلحوا لي، الله يجيب تشيسي. والله يجيب تيسير. عاود زين تبارك الله في المستوى. لا لا، السهلة كاينة ديال بصح. عاود بعقلو خوك، التليفون راه ما كيبينش العاود مزيان. ما عمرو يبان لك التليفون. كاين. خاصك تشوفيه مباشره. هذاك الشيء اللي كاين، الله يسهل على الجميع. كاين اخويا، كاين خير، الله يسهل عليك. امين. انا تبارك الله مع راس السوق، ها. واحد العود الزرق زين، بسم الله ما شاء الله، باقي سهل. السلام عليكم وتحياتي. اليوم راه بسم الله ما شاء الله المليح. وشحال عطاوك؟ 5.5 ملايين، تبارك الله. خوتا راه فيه واحد القدار، بسم الله ما شاء الله، راه وافي. راه الكاميرا ما كتبينش مزيان. الله يبارك، الله يسهل على الجميع. السن غيكون يلا بدا يجمع، باينه، حيت باقي اللون ديالو d'origine، تبارك الله. الله يدير الخير. احنا وصلنا الرحبه ديال البقر. للاشارة الخوش ان رحبه البقر كتنقسم بزاف د البلايص. كاين بلاصة خاصة بالثور والثور الغليظ، كاينه بلاصة خاصة بالثور الكسابي، وكاينه بلاصة خاصة بالضروبه، وبلاصه خاصة بالعجل البقرة اللي والده. المهم هادشي كامل ان شاء الله غادي نشوفوه دابا، والله يدير الخير. انا بسم الله ما شاء الله، دابا بحال دابا هاد العجول هادو، هاد العجول كيتسماو كزاريين، اي صافي وصلوا للذبيحه. شوف بسم الله ما شاء الله قداش. بحال دابا هاد العجول كسابيين، هاد الربعه. اي والله يسهل على الجميع والله يدير الخير. مع السوق دابا بدا كيخوى، نمشيو نضربوا واحد الجولة. هادي رحبه البقرة نتوما كتشوفوا، كاينين شي وحدات كاع والدات. هاي بحال هاد البقيره هادي. هذا باش تفوق ليه كاينه رحبه الضروبه، ان شاء الله غادي نمشيو لهذا، الله يدير الخير. بحال دابا هاد العجوله الخوت هادو هما كسابيين. هاد العجول هادو مازالين يغلاضو، مازالين يسمانو، كيشريوهم الناس باش يغلضوهم ويرجعوا يعاودوا يبيعوهم للكزار. الله يدير الخير. انا رحبة الدروبات، وباش عجبني هنا السوق ديال البقر تبارك الله كاين واحد التطور جد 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 ملحوظ في السلالات. بنادم ولا كلشي كيكسب المليح. انا تبارك الله شو هذيك الدروبه تا هي، الله يبارك. انا الله يصلح الجميع. جميلة جميلة، الله يحفظك ليه. والله الا جميلة تبارك الله. وتحية الناس اللي كيكسبوا هذا المليح. لا تسلا. ياك سلاوه. تحياتي لسلاوه، الله يسهل عليكم. هشام. السي هشام والعميم تا هو معنا. قلت لهم الحمد لله تا هنا الناس ديال الخميسات ولاو كيكسبوا المليح وطوروا من السلالة. بكري ما كانش هاد البقر، ياك هاد الرومي ما كانش تبارك الله. ضروري ضروري، الله تبارك الله. والله يسهل عليكم. كي داير بودريس؟ والله الا بخير، سلم علو. كنشكروك، الله يحفظك ليا، الله يسهل عليك. عمر، عمر كاين. والله يدير الخير. بحال بحال، يحفظك خويا سرا. الله يسهل عليكم. ايوا الخوت نمشيو دابا نفطروا، الله يدير الخير. شوقي الله اكبر. جينا للقهوة وجينا عند السيدة اللي كطيب المسمن، وقالت لي راه انا متبعاك، وعبرت لينا المسمن اللي بغينا وعطاتنا طرف ديال الحرشه cadeau. حب الناس راه ما كيتباع ما والو، الله يدير الخير. بما فطرنا ونكملوا لكم، حيت الوجهة الثانية هي الرحبه ديال الغنم، ومازال مازال الله يدير الخير. كون على بالك با خالد شي مسكينه كيف فرحت بينا. واش بغي دابا حب الناس تبغي تشري بالفلوس ما تلقاش. انا الرحبه الثانية، الله يدير الخير. بما فطرنا الحباب، الله يسهل على الجميع. وين حسين؟ الحباب حنا وصلنا لرحبة الغنمي. انا الله يبارك. تبارك الله السردي راه ولا حتى في الخميسات. الله يسهل على مولانا. اما خيرات مولانا، تبارك الله. المليح بسم الله ما شاء الله. المليح ولا في المغرب كامل، الحمد لله اخويا. عموم اخويا. الحمد لله. الخميسات ولا فيها الصدر. ايوا مغربنا الحبيب هذا، الله يعطينا شي شبعه ديال الماء العام الجاي. امين امين. الله يدير الخير. بكري كانت هذه الغنم اللي كانت ديال الخميسات، هذه بحال هذه غنم بلديه. ايوا الله يدير الخير، الله يسهل على الجميع. وتلاقينا مع واحد الحبيب وجاه الخير. تحياتي للعميم، الله يكبر بك. تبارك الله بسم الله ما شاء الله. طوب. انا من الخميسات، انا السلعة تبارك الله كي داير. اثنين الله لا تبارك الله. قول العميم بغيت نسولك بكري بكري رد لي الغنم بغات تمشي بكري العميم. ما كانش الغنم بحال هكا سردية مليحة بحال هكا، ما كانش بحال هكا. يلاه بدا بنادم كيطور من المنتوج. كانت بكري غير المورينوس والسرديه الحرشه كتقولوا نتوما. تبارك الله. انا تبارك الله الخميسات راه دابا ولا دخلت دابا السردية دابا. مزيان مزيان، هادشي كيبشر بالخير. الله يعطينا شي عام زين ان شاء الله، شي شبعه ديال الماء تفرح القلوب. على وجه الصبيان وحنايا والبهايم. شو تبارك الله، هادي السردية زينة، وهذه هي اللي كانت بكري هنايا في الخميسات. دابا عاد باش ولله الحمد بداو كيطوروا من المنتوج. راه حتى البقر، حتى البقر تبارك الله راه ولا البلجيكي ولا المونبليار. شو تبارك الله، أنا خيرات مولانا الله يبارك. وتبارك الله عليك يا العميم، وكنشكروك على هذه المعلومات. الله يخليك لينا والله يخليك لوليداتك، الله يسهل عليك، الله يصلح. هي اللي كانت بكري، والله يدير الخير. الحمد لله الحباب، المغرب غادي في الطريق الصحيح، وكيف ما شفتوا التطور ملحوظ للسلالات كاملين، لا في البقر لا في الغنم. البقر تبارك الله الشو الشو البلجيكي تبارك الله كيفاش داير، والغنم الشو السردي بسم الله ما شاء الله. هاد البلاصة هادي راه ما كانتش معروفة بهاد السلالات هادي. ان شاء الله القادم افضل باذن الله. دابا غادي نمشيو، غادي نديكم تشوفوا الخضرة اللي كياكلوا هنا في الخميسات، راه bio ديال بصح وباقا fraîche. المهم اليوم vlog الجولة الشاملة لسوق الخميسات، والله يدير الخير. مدريس راه سالا السوق ديالو، غادي نمشيو انا وياه عند الخضاره تكمل معنا الجولة. نكملوا الجولة سيدي، مرحبا. الله يدير الخير. والناس راه تيحبونا وتيبغيونا هاد الناس ديال الخميسات. هانتوما غتشوفوا واش غيديروا عندنا موالي الحوت، واش غيديروا عندنا الحباب. وتحية. الله يعمر هذا. والله يدير الخير. وتحية الناس الخميسات واحد واحد. الله يدير الخير، الله يسهل على الجميع. نكملوا الجولة، الله يسهل على الجميع. سي اشرف خونا. تحية صح. مرحبا بك اخو ادريس، مرحبا ادريس. والحوت المليح، وإلا ما كلتيش الحوت من هنا بحال ما تسوقتيش. المليح إغودة، إغودة المليح، الجودة. الحوت المحمدية، حوت جديد. حوت ديال المحمدية. السيدي ديال جوج الليل. اي والله يسهل. وتحية للحباب ومرحبا بكم الحباب الخميسات. مرحبا بكم من المباشرة ومرحبا. الله يحفظك، الله يصحتك، الله يسهل عليكم، الله يحفظك، الله يدير الخير. الناس حتى لهنا، من هنا تنسطر. الله يحفظك ليا والله يسهل عليكم. دير لي واحد dédicace باتريس مع السيد هذا الراجل. واسي اشرف، ها شوف الناس كي كتسوق. والبلاكه قديمة. ها البلاكه القديمة اللي باقا البركة. البركة في الشواري. انا الله يحفظك الحاج. الله يحفظك. اي والله يدير الخير. هنا كيجيو الحباب كيفطروا بالحوت هنايا. والله يسهل عليكم، الله يجيب تيسير اخويا. انا ناخذ وحيده هاي، الله يخلف عليك، الله يسهل. بدريس دابا هنا الناس فين كيفطروا ياك بدريس؟ هنا الناس كيفطروا هنايا عند مال الحوت. كيفطروا هنا عند موالي الحوت كلشي. اي والله. ها الحباب ديالنا اللي كيحبونا. الله يحفظك. هادو راه كلهم عندهم الخيل، راه كيديروا الحوت والخيل. الله يخليك. الحوت والخيل. تبارك الله. ايوا انت كتسمع، هادو راه صحابنا وحبابنا خوتنا. الله يدير الخير. ما عاد وصلنا في انا اخو انت عندك سلعه في الدم. هيا هيا انا اخو. تعميم بخير، الله يحفظك هذا ليا. الخيورات، هذا الخيورات عند ناس خميسات، راه لما كانوش الحوت بحال ما جاوش الصوت. مرحبا. الله يحفظك ليا. بسم الله اخويا، الله يحفظك. انا الماء بالقطران. هذا نبقى بدريس. هذا نبك بلدي، هذا نبك إغودان ياك، إغودا، إغودا البلدي. اشهر. وسيدي تبارك الله عليك، الله يسر الامور. الله يجيب لك التيسير ضروري اخويا، الله يسهل. غتلاح. بدريس آه. بغينا نشوفوا ديك الخضرة البلدية اللي كتكون. الله يدير الخير. شوف احسن بيع وشري في العشوب، وإلا قلت هذا راه بلا زواق بلا نفاق، الرجولة والمعقول والمليح. احسن بيع وشري في الخيل، المليح ممنوع الغدر والمكر. لا والو. المليح الله. وتحية البيعة والشرايه كاملين في مكانه. الله يعطيك. الا بدريس هذه هي بلاصة الخضرة هنا. هذه هي بلاصة الخضرة. الخميسات بدريس منطقة فلاحية حتى هي. أو منطقة فلاحية، الخميسات سهلة، لا هي ولا مكناس، منطقة فلاحية وبناد الخير مالها الله يعمرها دار. الصراحة هي هذه. اي والله يدير الخير. ها انت شوف الاموال المليح. الله يحفظك، الله يسهل. الخميسات راه ما فيهمش شي حاجة، الله سيدي الله يعمرها دار. إيه. تحية للناس الخميسات. الله يدير الخير. خيرات شوف. تبارك الله. بطاطا حلوة راه. خيرات مولانا. هذه اللي كيقولوها بزولة العودة ياك بدريس؟ هي بزاف العودة. تبارك الله على بادريس. الله يحفظك. انت كي داير؟ الله يسهل. كبير هذا عندنا. ها؟ الله يسهل عليك، الله يحفظك. مزيان. كلشي مزيان. بخير. الله يسهل. ديال مكناس هذا. ديال مكناس هذه ديال اكوري. اقول عرفتو. الامور مزيانه بادريس. الله يحفظك. الله يسهل عليكم، الله يجيب التيسير. وبودريس ودابا اخويا بقاو لنا على الجزاره ان شاء الله نمشيو عندك. الله يدير الخير. لا لا شكاك. والله لا الماكينة. شادي دانونا دانونا دانونا. شحال تما؟ شوف شحال تما. صافي خليه. شادي دانونا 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 دانونا. الله يسر امرك. الجزاره بقاو اللور ابو دريس. احنا غنمشيو عند هادو. قول لي ديك الشهبه شحال؟ ديك 3000. ذكر ولا انت؟ وليداتها سبحان الله. اي والله اذا بخير ولدي هانيه الله يبارك. الكنار شحال؟ قوري قوري. قوري شحال؟ هادو عطوني 3000. فيهم انتوا وتكا. بزاف 3000. باغي نزيد. تزيد بحالاتك. باغي نزيد الفلوس. لا زين خذ 100 درهم وزيد. لا باغي نزيد الفلوس، علاش ما تعطينيش 4000؟ لا لا انا بغيت عنطلقهم صافي ما فيهم الصداع. باقي ناس صغيورين، راه باقي ناس صغيورين. ايوا راه مليح. درتي الصفقة ابو دريس. درنا هادو القوريات اخويا. الله يصلح. بخير. هادو. ماشي ابو دريس دار احسن صفقة، ولكن ماشي في رحبه الخيل، في رحبه الدجاج. هاد القوري عرفتي راه من شحال هادي وحنا باغيين نكسبوهم، هما راه باسلين في التربية ديالهم، ولكن beau gosse تبارك الله في المحل كيعطي واحد المنظر ما شاء الله. المهم نكملوا الجولة حيت بقات لنا غير رحبه الجزاره ان شاء الله والبال وداك الشيء راه ما غاديش نمشيو ليه حتى هو كاين في سوق الخميسات، والله يدير الخير. بودريس ما عارفينش الناس بلي الحرفة ديالك الاولى هي الجزاره. لا تاك. شحال من عام ضربتي فيها بودريس؟ 16 عام. 16 عام تبارك الله. هو تحياتي لبودريس، تحياتي للجزاره ديال العالم. تحية الجزاره ديال درب غلف واحد واحد. اي والله يدير الخير. كبرنا معاهم، الله يرحم من مات ويجعل البركة في اللي باقي. تحية لولاد درب غلف. والله يرحم بوخانه. الله يرحم بخانا الله يرحم. تحية لوليداته. وتحية الجزاره ديال الخميسات. ها هو هذا راه صاحبنا. الله يسهل عليك، الله يجيب شي سايل. والحيمات زوينين شوف. اي والله يسهل عليك. لا الله يسهل داكشي عليكم. راه زوين. الله يجيب تيسير الجامع. راه هما تراث. ملي كيجي هذا الراجل يحط هاد الحيمات هنا ويعلق داكشي راه ماشي سهلة. كينوض ليه في الجار ويجري ويذبح ويسلخ ويعلق ويتسنى الطبيب يجي وعاد يخرج هاد الحيمات. والحمد لله هذا دابا راه كله ال client ديالو تيجيو عنده. سبحانك يا جاد. وفي العشية ما تبقى حتى حاجة. والله يسهل على الجميع. تحية الجزاره ديال الخميسات من شفر حتى للظفر. الله يدير الخير. اي والله يربح شي من شي. امين امين. ايوا هذا هو اللي كاين، والله يعاونكم، الله يسهل عليكم.